اخواني السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ مزيان؟ هانيين؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. اولا وقبل كل شيء كنقول شكرا للناس اللي تواصلوا معايا على قبل وبغاو يزيدوا يعرفوا معلومات اكثر على الطريقه كي دير تجيب الوليدات ديالك ولا العائله ديالك كتزيد يخلطوا عليك لهنايا لكندا. وكاينين منهم اللي سولني قال لي اللي طلب مني انني نحط لا فيديو ولا نحط الاجوبه على السؤال ديال كي دير يجيبهم معاه هو جاي من الاول. كما قلت في الفيديو السابق انه باش ما يمكنليش نحط شي حاجه وانا ما متاكدش منها. قلت لكم في الفيديو انه سمعت وانني ما متاكدش من القضيه ديال انه ممكن تجيبهم معاك من الاول. منين نتاكد منها غادي نحط لا فيديو ونحط الطريقه بكل فرح وبكل سرور. كنقول شكرا للناس اللي تواصلوا معايا وكانت عندهم دوك التساؤلات والاستفسارات على شحال من حاجه. كل منهم اللي لقى خدمه وطلبوا ليه بزاف ديال الفلوس. منهم الناس اللي لحد الان بغى باش يبدا لا بروسيدور ومازال ما كتبش انه يكملها. يقدر يكون انه وقف في شي حاجه كما كتشوفوا الاستنجاب كيقيل يدور عندنا هنايا حيت هذا الشجر كامل ديال الكركاع. هادشي اللي عندنا هنايا اونفاس مع الدار يعني كيقيلوا هادي هي بلاصتهم. اصلا البلاصه اللي ساكن فيها سميتها والنات جروفز، يعني والنات جروفز يعني والنات هو الكركاع. ما علينا، هذا كان بين قوسين. كما قلت لكم كنشكركم كاملين على التواصل ديالكم والمساعدات ديالكم والتفاعل ديالكم مع القناه ومع هذا النوع ديال لي فيديو. انا عارف بانه صراحه انا هادشي انا اللي اختاريت هاد المواضيع ديال لاشين. هما مواضيع اللي ماشي بزاف الناس اللي كيقلبوا فيهم، موضوع اللي كانوا التوجه ماشي هما اللي طالعين في لا طوندونس. دابا كنهضروا على لا طوندونس، يعني راه شحال من واحد كيقلب على فيديو ديال التسليه. ما نكذبش عليكم، كان انا داير ميكس مخلط، كاينه تسليه كاينه مساله ديال الاستفاده وهذه، ومركز على الاستفاده اكثر من التسليه. اما الا جات انني نعمر لاشين غير بلي فيديو ديال التفاهه الخاويه راه عطا الله ما يدار وعطا الله ما يتنقل. وعلى ذكر هذه المساله ديال التنقل، جا عندي واحد الصديق ديالي قال لي بانه علاش ما تاخذش المواضيع اللي كيديروا وحدين اخرين وتحطهم حتى نتايا في لاشين. كل واحد حر في مسائل ديالو. انا غير مني ندير شي حاجه وانا مقتنع بها، هذاك هو الفضل عندي. يعني القضيه ديال المشاهدات ولا القضيه ديال الربح ولا هذه مازال ما حطاش هي من الاولويات ديالي. اهم حاجه هو ان كل شيء يستافد وان كل شيء يحاول. راه ما فيها باس الا حاولتي، حاول غير بدا، ما تبقاش جالس. علاش؟ حيت الامر بسيط. انتم غادي تشوفوا الطريقه باش غادي باش اللي تدفع باش تجيب ولادك راه بسيط، راه ما تحتاج والو. راه هاد المساله هادي راه محامي هنايا. الا كنتي هنايا في كندا ومشيتي عند محامي باش انه يجيب ولا الكونسلتون اللي باش غادي غير يقاد لك الدوسي، يدفع لك غير لا دوموند، راه كاين اللي كيجيب 1000 المينيموم $1000 المينيموم. هادشي الا لقيتي شي واحد ودار معاك المزيان ونقص لك وهادي ومعرفه وتدخلوا بزاف ديال العوامل، راه $1000. ما كاينش شي حاجه اقل من $1000. انا كنعرف الاصدقاء اللي جابوا ولادهم همول 2000 همول 1500 وكل واحد شنو. ما تحتاج والو، غير تبع هاد الطريقه اللي غادي نوريك. وتحتاج بيسي، خذ بيسي ديالك وصايب به. وممكن من غير البيسي ممكن تخدم غير بالتليفون، التليفون ديالك تخدم به. هو منو غادي دير لي دوموند، منو غادي تكريي لو بروفيل سواء باش تاخذ الكلي الجي سي، الكلي الجي سي باش تاخذ الكلي الجي سي، يعني البروفيل ديالك يبقى يتحل بكلي الجي سي. يعني راه امر بسيط، يكفي انك تتبع الطرق اللي ديجا كنت شرحتهم، وما فيها باس انه الواحد يعاود يذكر. فذكر انما الذكرى تنفع المؤمنين. الا بغيتي تجيب وليداتك يخلطوا عليك لهنايا لكندا، راه الامر بسيط، ممكن ديرها لراسك، ما تحتاجش محامي. انا غادي تسير معايا خطوه بخطوه وغادي توصل ان شاء الله، وحتى وليداتك يكونوا معاك، حتى وليداتك ان شاء الله يكونوا معاك.
يعني كنقولوا لم شمل العائله ولا الاسره، ونتمنى من ربي يلم الشمل لجميع الناس اللي من بعاد على بعضياتهم. نبداو على بركه الله. اولا وقبل كل شيء، واش حليتي لو كونت ديالك ولا بروفيل ديالك في سيرفيس كندا؟ ولا لا؟ الا كنتي مازال ما فتحتيش، يعني هذا الفيديو هذا راه سابق لاوانه. اول حاجه غادي تحل لو بروفيل. الطريقه ديال انك تحل لو بروفيل راه ديجا شرحتها في فيديو قبل، وانا نحط لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. هاد لو بروفيل كتمشي كدير لاكسي لو بروفيل ديالك كما غادي نشوفوا دابا. التطبيق غدير اكسي لو بروفيل ديالك وغادي دير اون نوفيل دوموند. خليكم معايا نتبعوه خطوه بخطوه، وان شاء الله راكم غادي توفقوا، وغنمشي معكم حتى كما قلتها في الفيديو اللي كان قبل، كما شرحت بانه غادي نمشي معكم من الاول منين غادي تدفع لا دوموند حتى الوقيته ديال انك توصل لي فري وتخلص ويبقى يتسطريط لك لو دوسيي. هانتوما الاخوان، اول حاجه كنديروها كنفتحوا المتصفح الالكتروني ديالنا وكنديروا canada.ca. انا يعني canada.ca ندخلوا ليها. اوكي، غتعطينا هنا اوفير من سيسيون بكل جي سي. ديجا راني فاتحه انا لا سيسيون ديالي، يعني كتدخل المود باس وكتبع لو زيتاب كما شفنا في الفيديو اللي قبل ديالك. كدير كيكون عندك ان كونت اللي كتفتحو بالكلي جي سي. عندي واحد لا دوموند اللي كنت دايرها قبل غادي نسوبريميها وغادي نبدا معكم ازيرو. اوكي كونتيني. الو دابا انا بغيت باش نجيب الوليدات ديالي، كنجي نهبط لهنايا لتحت وكتلقى بريزونطي اون دوموند بور فونير او كندا. غنديرو لي نكليكيو عليها. كيبقاو يتعطاونا اسئله. سي vous avez déjà rempli l'assistance venir au Canada ou entrée express. ما انا بالنسبه لهذا ما عمرناش، حيت هذاك داخل في موضوع اخر تنشوفوه من بعد، هذاك ديال لونطري اكسبريس. هنا غادي نشوفو يا اما نهبطو لتحت كنلقاو فيزا دو فيزيتور، بيرمي ديتود او بيرمي دو ترافاي، اللي ها من غادي ندخلو. غنكليكيو هنايا. que souhaitez-vous faire au Canada؟ بحال مثلا الزوجه ديالك. دابا حنا غادي نهضروا على نتايا الزوج اللي جيتي والزوجه اللي غادي تجيبها. اول حاجه كدير que souhaitez-vous faire au Canada. اول حاجه غادي دير travailler. ها هي. pendant combien de temps comptez-vous rester au Canada؟ شحال ديال الوقت؟ يعني كتكون temporaire plus de 6 mois. يعني هي اللي غادي كيعطيوك اختيارات واش temporaire moins de 6 mois ou plus de 6 mois ou la permanence. هنا غادي نديرو plus de 6 mois temporaire، حيت نتايا جايب ورك بيرميت اللي هو المده محدوده، يعني temporaire يعني نتايا غادي تجيب مده محدوده، وان ديك المده غادي تكون متعلقه يعني بالورك بيرميت ديالك نتايا. سيليكسيوني لو كود ديال الباسبور، يعني اين بلاد. حنا مثلا المغرب غادي نديرو ماروك. ها هي ماروك. Quel est votre pays de territoire؟ يعني غيكون هو ماروك نيت. نقلبو على هنايا ماروك. ها هي. Avez-vous un membre de famille qui est un citoyen canadien ou un résident permanent et qui a plus de 18 ans؟ غادي نديرو نو، يعني حنا ما عندناش شي واحد اللي ريزيدون بيرمانون ولا عنده جنسية كندية. لا. Quelle est votre date de naissance؟ كدير لا دات دو نيسونس ديال الزوجة ديالك. اكزومبل غادي نديرو مثلا حنايا هنا نديرو مثلا خلاقت نقولو في 2000. نديرو 2000. نديرو 2000 ونديرو لو 11 جونفيي. وهاد المعلومات انا دابا كندير هنا غير هادشي اعتباطي. نديرو سويفون. اوكي. الوغ êtes-vous un résident permanent légitime des États-Unis؟ يعني بالنسبه لينا حنا ماشي دي ريزيدون بيرمانون في لي زيتازوني. كنديرو نو. سويفون.
يعني دابا ديال الزوجة اللي يسولوها j'ai une offre d'emploi et mon employeur m'a fourni un numéro d'offre d'emploi ou un numéro DMT يعني هذيك ال LME هادشي مكاينش يعني معندهاش شي اوفر دومبلوا غادي دير هنا نو سويفون. نطلب منكم الخوت يعني الواحد تكون عنده لا باسيونس ويكمل لا فيديو حتى الاخر حيت المعلومات اللي فيها كتبع بتسلسل يعني راه ما خصكش تزقلها في شي حاجه شي وحده من هاد. هنايا عندنا كيقول prévoyez-vous un travail dans une profession suivante يعني واش انت غتكون الخدمه ديالك في هاد المجالات اللي ذاكرين هنايا اتليت ولا اونترينور هادشي كامل حنا ماشي منه كنديرو نو. Viendrez-vous au Canada au titre d'une politique d'intérêt public active ou d'une mesure spéciale annoncée par les RCC غادي نديرو هنايا نديرو نو. هنايا possède un permis يعني واش نتايا يعني êtes-vous l'époux le conjoint de fait ou l'enfant à charge d'une personne qui possède un permis de travail ou a présenté une demande de permis de travail pour un emploi de la catégorie O, A ou B de la classification nationale des professions. هادي oui هي وحدة منهم غادي نديرو هنا oui. Ok. Avez-vous obtenu votre diplôme d'un établissement post-secondaire ولا canadien يعني واش الزوجة ديالك عندها شي ديبلوم يعني معطي من شي ايكول تابعة لكندا. راه ممكن تكون ايكول كاينة في المغرب ولكن تابعة للسيستم ديال كندا. راه كاينين دي زيكول الا كانت قرات فيها ممكن دير وي سينو غدير نديرو حنا هنايا نو. سويفون. Quel est votre état civil مادام ان الزوجة ديالك غتكون ماريي. Quelle est votre province de destination شنو هي يعني الولاية اللي غادي تجي ليها. الولاية اللي غتجي ليها هي الولاية اللي غادي اللي غتكون عايشة فيها يعني ديالك انت اللي كتقدم لها الطلب. نديرو حنا لا كولومبي بريطانيك. هادشي وراه الاختيارات اللي كندير راه غير عشوائية. Alors, vos résultats selon les renseignements que vous avez fournis, les résultats ci-dessous indiquent que vous pourriez être admissible à venir au Canada. يعني كيقولك بان راه ممكن انك تجي لكندا. يعني وشنو كيطلبوا لك هنا يعني شنو لا كاتيجوري اللي غتجي فيها نتايا ان بيرمي دو ترافاي اوفير ان بيرمي دو ترافاي اوفير. داكوغ غادي نديرو هنا كونتينيو. Créez votre liste de contrôle personnel. Permis de travail ouvert. Quel est le type de permis de travail que vous demandez? Ou le permis de travail اللي كطلب هو un permis de travail ouvert. هو هذا. نديو هنا suivant. Accompagnez-vous un membre de famille qui a un statut au Canada ou dont le séjour au Canada a été approuvé récemment. يعني oui. واش غادي يجي معاك شي واحد وي. وهنايا يعني بغيت نوجه واحد الجواب على واحد السؤال واش هاد لا دوموند يعني واش ديرها يعني باش يجيو ولادك معاك من الاول. راه ممكن يعني ممكن تتبع هاد الطريقه هادي بنفسها ممكن تجيب الوليدات ديالك معاك من الاول وانت جاي ماشي ضروري انك تسنى ديك لي 3 موا. Avez-vous déjà commis une infraction criminelle يعني هادي بالنسبة لها ديال السوابق كنديرو يعني الشخص عنده casier judiciaire vierge. Avez-vous subi un examen médical effectué par un médecin désigné autorisé par les RCC يعني واش درتي هاد l'examen médical. ممكن دير وي ولا نو. الا كنتي داير لا فيزيت ميديكال غادي دير وي ما كنتيش داير لا فيزيت ميديكال كدير نو. حنا نديرو باننا درنا وي. Ok, suivant. Voulez-vous présenter une demande pour un membre de votre famille? غادي نديرو oui. Si vous présentez des demandes pour plus d'un membre de famille, de votre famille, veuillez commencer par votre conjoint de fait. Quel pays a émis le passeport? هو نيت le Maroc. Bien. Suivant.
Un membre de votre famille est-il résident permanent? Non. Non. Suivant. Quel est le statut actuel des membres de votre famille? Le statut ديالو يعني مثلا معك ولي صغير غيكون jamais marié صغير. Quelle est la date de naissance؟ غادي نديرو مثلا خلق في 2020 دو عام، نبقاو ديما في لو 1 Ok. Où le membre de votre famille restera-t-il au Canada? غادي يكون في British Columbia معك. Suivant. Le membre de votre famille vit-il actuellement ou vivra-t-il au Canada avec un parent ou un tuteur légal? غادي نديرو oui. Voyagez-vous avec un parent qui n'a pas la garde légale يعني هذا الولد غادي نديرو نو حيت انه غادي يجي مع الام ديالو عندها لا garde légale. Suivant. Pourquoi le membre de votre famille visite-t-il le Canada? علاش غادي يجي ولد صغير من بعد غادي يجي راه غادي يقرا داكوغ. الوغ هنايا غادي دير permis d'études de plus de 6 mois. Ok, ها هي permis d'études. Le membre de votre famille a-t-il déjà commis une infraction؟ واش انه عاش في شي بلاصه يعني في هاد من 6 شهور للفوق؟ نو. Au cours des 10 dernières années, est-ce qu'un membre de votre famille a formé ses empreintes la biométrie باش يجي لكندا؟ غادي نديرو نو حيت اول مره. La demande du membre de votre famille entraîne des frais. Les payerez-vous ou celui qui est dispensé de les payer? Oui, غادي نديرو بأنني غادي نخلص راسي. Présenter une demande pour un autre membre de famille غادي نديرو non. Suivant. انت اللي كدير لا دوموند راسك يعني غادي نديرو non. Suivant. Découvrez si vous pouvez présenter une demande. Au cours des dernières années, avez-vous fourni vos empreintes؟ الزوجة ديالك نقولو مثلا non. Suivant. Des frais sont associés à votre demande. واش غادي تخلص؟ Oui, je paierai les frais de ma demande. غادي نخلصهم راسي. Suivant. Pouvez-vous faire une copie numérique؟ يعني واش ممكن انك تسكاني تامبريمي دير لامبرسيون ولا السكان؟ غادي نديرو وي باننا كنتوفرو على امبريمونط و سكانير ماشي مشكل. Acquittez-vous les frais de traitement de votre demande en ligne. Pour payer en ligne, vous aurez besoin d'une carte de crédit Visa ou la Mastercard, la American Express, la JCB ou la China Union Pay. إلا عندك هادو ولا كتصيفط بار دي بي يعني فيزا ديال تي بي ولا ماستر كارد ديال تي بي ولا ان فيرمون انتراك. هنايا بان راه ممكن عندك واحد عنده كارت كريدي ولا كارت بونكير ممكن يخلص بها وي. اوكي هنايا كيعطيوك تراجع داكشي كامل اللي درتي. اوكي الوغ قالك s'il vous plaît vérifiez vos résultats et modifiez vos réponses si nécessaire. الا كانت شي حاجه ماشي هذيك بدلها. غادي كنفيريفيو هادشي كامل بانهم كاع داكشي ما غلطينش فيه. الا كانت شي حاجه غلطه ها هو عندنا هنايا هاد الستيلو هذا نكليكيو عليه ونعاودو نصلحو. كنديرو كونتينيي كيعطيوك شنو هما لي زيتاب اللي غادي نمشيو بهم. علاش كديرو كونتينيي غادي يدينا ديريكتومون لاباج ديالنا فوتر ليست دو كونترول. ها هي لا ليست دو كونترول ديالنا. يعني دابا حنا راه قدمنا دابا هنا عطاونا شنو هما الوراق اللي غادي نجمعو شنو هما المسائل اللي غادي نديرو ياك. غادي نمشيو حنايا ايطاب بار ايطاب صافي اخوتي. من الاحسن غادي نحبس الفيديو هنايا. علاش دابا حيت انا وصلت ل 21 دقيقه وقلت 22 دقيقه لما وصلت يعني طويل. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نبداو بهذا الاول هذا اللي هو لو بيرمي لا دوموند دو بيرمي دو طرافاي هاد اللي اي ام 1295. هاد لو فورمولير ديال 1295 راه طويل
في تقريبا واحد شي 6 ولا 8 ديال الصفحات غادي نخدمو عاوتاني في لا فيديو الجايه ان شاء الله. نتمنى انكم تتبعوا هاد الطريقه هادي، راها بسيطه وبسيطه بزاف، يعني يكفي انك تتبعها دو ا جوسكا زد، وغادي ان شاء الله توفق باش غادي توصل لهاد لاباج اللي وصلنا ليها. داكوغ. كانت هادي اخر حاجه في هاد لا فيديو هادي. كنقول لكم شكرا على المتابعه، وما تنساوش راه عندك الاجر كبير الا بارطاجيتي هذا للناس بزاف اللي باغيين هاد الطريقه هادي وما عارفينهاش. عاونونا بالبارطاج، البارطاج وثم البارطاج. اللي ما مشتركش في القناه مرحبا به معنا، قناه ديال الاستفاده. حاولوا تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، ونتمنى تكونوا بخير وعلى خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.